بنقدم لكم النجوم وكبار المشاهير. ناس كتير حواليك تحبك واقفة جنبك. الحمد لله على السلامة. راديو 2ME أستراليا. الحمد لله على السلامة. سلطان الطرب بيدرو الحجي من راديو 2ME أستراليا. أول شيء بدنا نطمن عن صحتك. هلا انت عم تسجل؟ حابين نسجلك كمان اذا بتحب تقول شيء. حرامي عم تسجل بدون اذن. بدون اذن؟ ايه خذ هي صورة معنا. انا جيت على استراليا، وصلت غنيت بملبورن امبارح واليوم بعد ما عم تسجل؟ ايه بعدها عم تسجل. اوكي واليوم باذن الله رح اغني بسيدني. اذا صدقوا الناس جيت يصدقوا، اذا ما صدقوا ان شاء الله عمرهم ما يصدقوا. لا مواضيع. شكرا انه شعب بعدنا شعب طرطار اللبناني والسوري والعربي بشكل عام. انت برايك الشيء اللي عم بيصير الوضع السياسي عم بياثر على حفلات جورج وسوف من برا؟ انت والسياسي. طيب اوكي خلينا ناخذ صوره معلي، خلينا ناخذ صوره مع السلطان. اوكي يلا بتعرف شو بنقول نتصور معه؟ يلا اوكي ان شاء الله بيجي بالقلب ان شاء الله عمره ما يجي. سلطان الطرب، شكرا لك على هاللقاء الحصري لراديو 2ME. سلطان الطرب كان عنده عتب على كل هالاشاعات اللي عم تواكب حفلاته باستراليا. نحن باسم كل مستمعين 2ME بنقول لك اهلا وسهلا فيك، وكلام الناس لا بيقدم ولا بيأخر. 2ME كلام الناس لا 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 بيقدم ولا يأخر. 2ME وانا بوعد كل واحد اذا الله اعطاني عمر رح بيجي السنه الجايه اعمل لكم حفله لكويت ونفتح هيدي الصاله كلها 25 استراليا. بيقعدوا تحت 900 و200 حر. وانتوا حبايب قلبي وانا جاي اغني لكم من نص قلبي. كده كفايه عم نقول كده كفايه كده امشي كده ما اقدرش احن لها لاني جريح ايه مدام خلاص بجد انا زي اي حد مش هنسى نفسي تاني وهحط بينا حد. مدام خلاص بجد انا زي اي حد مش هنسى نفسي تاني وهحط بينا حد. انا عديت حدودي صحيح كده كفايه بلاش تجريح. كده كفايه كده تجريح. كده كفايه انا اللي هكون معاكي صريح. كده كفايه. بعد خبرة طويلة بلبنان، خطاط ورسام بيدرو بأستراليا.